صباح الخير حبيباتي، ان شاء الله كما راكم بخير نتوما تشوفوا هذا la vidéo. كما تشوفوا اليوم جبت لكم فيديو جديد، ماشي vlog، ماشي روتين وماشي خرجات. اليوم ان شاء الله بربي حبيت نقاسم معكم فرحتي، راح العمرة ان شاء الله. وعندي بزاف ما حطيتلكمش les vidéos، الله غالب بابا توفى، ترحموا عليه كامل البنات، ان شاء الله ربي يرحمه ويكون من كما يقول من اهل الجنة يا رب. كنت رايحة انا وياه ويما، توفى بابا. دوك راني رايحة انا للعمرة، حبيت نشارككم كما قلت لكم فرحتي ان شاء الله. ادعوا لي كامل البنات وراح ندعي لكم كامل من ثم، اللي متمنيه اي حاجة في قلبها ربي يكملها ان شاء الله فيها، كما يقولوا ربي يلحق لها كل مؤمن ان شاء الله هذه البلاصة. حبيت نشارك معكم هنا واش حندي كامل، parce que انا حبيت انا نطيب تما كما تشوفوا، يعني ديت résistance نطيب فيه، ديت les plats هكا يكونوا تاع بلاستيك، ديت شوية قضيان هكا باش نطيب كيما كتشوفوا هكا. البنات يعني كما قلت لكم انا حبيت نطيب، يعني في l'hôtel حبيت نطيب، ما حبيتش ناكل تما، وحبيت نشارك معكم هذا يعني الترتيبات هذو. كيما هنا كيما الايزيس وصوالح هادو liquides، toujours لازم كل حاجة نديروها في sachet وحده ونسكوتشيوها كامل، باش en cas ساحت لكم تسيح لكم داخل هذاك ال sachet، ماش تعمر لكم كامل les valises. كيما راكم تشوفوا هكا، يعني كيما قلت لكم الحاجة اللي ديتها اللي كيما les tisanes بزاف ديت، لاتاي، les tisanes، زعتر، زريعه البسباس في les tisanes كيف كيف، النعناع، القرنفل، القارص، هادو الصوالح كامل ديتهم، parce que كيما كنتو تعرفوا رانا في موسم تاع la grippe، surtout لتما. نيسكافي، يعني les épices اللي نطيب بيهم كيما راكم تشوفوا. قلت لكم انا حبيت نطيب يعني ماكلتي انا ناكلها، sauce tomate هكا ديت، يعني ديت حاجة خفيفة. وهنا العسل الحر اللي ديتو باش ندير به les tisanes كما كنتو تشوفوا البنات. يعني شاركت معكم كامل، وديت كاسرونه اللي نطيب فيها، مساسك اللي نشرب بيهم، يعني الصوالح كامل اللي سحقيتهم راني ديتهم معايا. كما قلت لكم حبيت انا نطيب ماكلتي انا في l'hôtel. كما كنتو تشوفوا هنا الموس ديت زوج، en cas تبحر لي واحد نلقى واحد. وهنايا يعني الحوايج اللي ديتهم، bien sûr ديت les serviettes، parce que كاين بزاف البنات يقول لك حقيبة العمرة ما نعرفوش نديرو فيها، يعني حاجة simple كيما كو شفتوا. الى كنتو تاكلوا في l'hôtel، يعني تخلصوا ماكله l'hôtel، parce que انا l'hôtel اللي راني رايحة فيه يعني انا مش حنريح 15 يوم، حنريح 21 يوم، و l'hôtel اللي راني رايحة فيه كنت حنخلص فيه الماكلة، mais لقيت فيه داروا فيه الاكل المصري برك، يعني على هذه اللي ديت انا نطيب. هنا الدواوات، باراسيتامول، ديت سميكتا، ديت l'antibiotique en cas la grippe، ديت les vitamines C، zinc، هادو كامل ديتها، ديتهم كيما راكم تشوفوا، يعني les vitamines كامل ديتهم. وديت traitement l'antibiotique كيما قلت لكم، الحاجة اللي في الدواوات اللي نسحقوها تاع الحمى. وهنايا البنات gel douche، يعني كيما تشوفوا les shampoings، brosse à dents، هادو اللي يسحقهم في ال sac toilette تاعي كيما راكم تشوفوا هكا البنات. هنا زدت البليغة حاشاكم اللي نمشي بها لتما. هنا خيرت هذه genre orthopédique مليحة بزاف، تقدروا تمشوا بها surtout المزارات، يعني تما في مكة وفي المدينة، parce que راني رايحة قبل المدينة باش نروحوا لمكة. كما قلت لكم راح نريح 21 يوم، يعني تمنيت العمرة هذه تكون فيها بابا ويما معايا، mais كما يقولوا الكاتبة تاع ربي سبحانه، كما قلت لكم البنات الكاتبة تاع ربي سبحانه. وان شاء الله يا ربي كما قلت لكم اي واحد متمنيها ان شاء الله ربي يلحقوا ليها. وكما يقولوا باللي هذا اللي يروح للعمرة ولا الحج هو كما يقول لك ربي هو اللي يستدعيه لبيته باش يقوم بهذه العمرة ولا الحج. كما راكم تشوفوا هنا طقم الصلاة ديت ثلاثة، هنا تقاشر حاشاكم ديت باش نلبس فيه رجلي حاشاكم، parce que كيما راكم عارفين ثم في السعي في الصفا والمروة في الحرم لازم، وكاين البرودة تما، يعني لازم les chaussettes لبسوهم، surtout اللي يكونوا عندهم برد في رجليهم. ديت deux châles هكا كي نروح نصلي الفجر ولا قيام الليل نديرهم فوق الحجابات. هنا ديت 3 بيجاما، يعني ما كثرتش معايا الحوايج، 3 بيجامات برك. كما قلت لكم انا حنا profiter ال maximum من العمرة هذه، يعني الجامع من نهبط، يعني كما يقولوا في الحرم في قيام الليل، يعني ما حنا profiter ال maximum منها. المسبح الالكترونية، المساسك هادو تاع الخمارات، وكيما هنا راني نوريكم الحجابات اللي ديتهم. يعني ديت عباءات simple وديت حجابات وديت حجاب اللي راح نجيب به العمرة ان شاء الله عليا، والعمرة الثانية ان شاء الله بربي اللي حنجيبها على بابا ربي يرحمه ان شاء الله. بابا ربي يرحمه ان شاء الله يكون من اهل الجنة يا رب. الحمد لله البنات، بابا كما يقولوا انسان مولا خير، والناس كامل تعرفوا غير بالحاجة المليحه، ودائما يضحك مسكين ويقول ديما الحمد لله ديما الحمد لله. حنا تربينا وخرجنا اللي هو اي حاجة تقيسنا ولا نقولوا ديما الحمد لله. وكما يقولوا ربي يمد على حساب القلوب، هذه هي ربي سبحانه يمد على حساب القلوب. يعني هذه من تجربتي البنات انا، بلي اي حاجة تتمنيها وتكون قلبك صافي مع ربي سبحانه ربي حيكمل لك فيها وما راحش يعني يخيبك. انا وحده كنت متمنيه العمرة وربي كمل لي فيها والحمد لله يا ربي، الحمد لله. البنات راني لهنا في المطار لحقت، كحبيت نكمل لكم vlog تاع اليوم. راح ندفع ال bagage تاعي ان شاء الله يا ربي تكون عمره مقبولة، ان شاء الله ربي يتقبلها مني ومن جميع واحد راهو رايح، وان شاء الله العقوبة لكل واحد متمنيها ان شاء الله يا ربي. كما يقولوا ان شاء الله العقوبة لكل مشتاق لبيت ربي سبحانه. راح نخليكم ونقول لكم في امان الله ان شاء الله، وراح نحط لكم مناسك العمرة ونكمل لكم كامل les vlogs، parce que شحال من وحده demandات لي وقالت لي كملي لنا كلش. سلام حبيباتي.